خواهر و برادر من همه با هم الهی علی أسألك باسمك يا رحمن يا رحيم يا كريم يا مقيم يا عظيم يا قديم يا عليم يا حليم يا حكيم سبحانك يا لا يا سيد السادات يا مجيب الدعوات يا رافع الدرجات يا ولي الحسنات يا غافر الخطيئات يا معطي المسألات يا قابل التوبات يا سامع الأصوات يا عالم الخفيات يا دافع البليات سبحانك يا الله. همه بخونن امشب آفرین يا خير الغافرين يا خير الفاتحين يا خير الناصرين يا خير الحاكمين يا خير الرازقين يا خير الوارثين يا خير الحامدين يا خير الذاكرين يا خير المنزلين يا خير المحسنين سبحانك يا يا من له العزة والجمال يا من له القدرة والكمال يا من له الملك والجلال يا من هو الكبير المتعال يا منشئ السحاب الثقال يا من هو شديد المآل يا من هو سريع الوصال يا من هو شديد العقاب يا من عنده حسن الثواب يا من عنده أم الكتاب سبحانك يا بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أسألك باسمك يا حنان يا منان يا ديان يا برهان يا سلطان يا رضوان يا غفران يا سبحان يا مستعان يا ذا المنن والبيان سبحانك يا يا من تبازأ كل شيء لعظمته
يا من استسلم كل شيء لقدرته، يا من ذل كل شيء لعزته، يا من خذع كل شيء لهيبته، يا من انقاد كل شيء من خشيته، يا من تشققت الجبال من مخافته، يا من قامت السماوات بأمره، يا من استقرت الأرضون بإذنه، يا من يسبع الرعد بأمده، يا من لا يعتدي على أهل مملكته. سبحانك بارك الله. همه بخونن آفرین. یا غافر الخطايا، یا کاشف البلايا، یا منتهي الرجايا، یا مجزل العطايا، یا واهب الهدايا، یا رازق البرايا، يا قاضي المنايا، يا سامع الشكايا، يا باعث البرايا، يا مطلق الغصانا. سبحانك يا والثناء، يا ذا الفخر والبهاء، يا ذا المجد والثناء، يا ذا العهد والوفاء، يا ذا العفو والرضا، يا ذا المن والعطاء، يا ذا الفصل والقضاء، يا ذا العز والبقاء، يا ذا الجود والسخاء، يا ذا الآلاء والنعماء. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث اللسان الناري. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك باسمك، يا مانع يا دافع، بخود يا رافع يا صانع، يا نافع يا سامع، يا جامع يا شافع، يا واسع يا موسع. سبحانك يا صانع كل مصنوع، يا خالق كل مخلوق، يا رازق كل مرزوق، يا مالك كل مملوك، يا كاشف كل مكروه، يا فارج كل مهموم، يا راهب كل مرهوم، يا ناصر كل مخذول، يا ساتر كل محيوم، يا ملجأ كل متروك. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث اللسان النار. يا يا عدتي عند شدتي، يا رجائي عند مصيبتي، يا مونسي عند وحشتي، يا صائبي عند قربتي،
يا ولي عند نعمتي، يا قياسي عند كربتي، يا دليلي عند حيرتي، يا قنائي عند افتقاري، يا ملجئي عند اضطراري، يا معيني عند مفزعي. علام القيوم، يا غفار الذنوب، يا ستار العيوب، يا كاشف الكروب، يا مقلب القلوب، يا طبيب القلوب، يا منور القلوب، يا أنيس القلوب، يا مفرج الأمور، يا منفس القموم. سبحانك يا بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك باسمك، يا جليل يا جميل، يا وكيل يا كفيل، يا دليل يا قبيل، يا مديل يا منيل، يا مقيل يا مهيل. سبحانك يا دليل المتهيرين، يا غياث المستغيثين، يا صريخ المستصرخين، يا جار المستجيرين، يا أمان الخائفين، يا أون المؤمنين، يا راحم المساكين، يا ملجأ العاصين، يا غافر المذنبين، يا مجيب دعوة المضطرين. سبحانك يا ذا الجود والإحسان، يا ذا الفضل والامتنان، يا ذا الأمن والأمان، يا ذا القدس والسبحان، يا ذا الحكمة والبيان، يا ذا الرحمة والرضوان، يا ذا الحجة والبرهان، يا ذا العظمة والسلطان، يا ذا الرأفة والمستعان، يا ذا العفو والغفران. سبحانك يا من هو إله كل شيء، يا من هو خالق كل شيء، يا من هو صانع كل شيء، يا من هو قبل كل شيء، يا من هو بعد كل شيء، يا من هو فوق كل شيء، يا من هو عالم بكل شيء، يا من هو قادر على كل شيء، يا من هو يبقى ويفنى كل شيء. صلاة الله لا إله إلا أنت.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك باسمك يا مؤمن يا مؤمن يا مكفن يا ملقن يا مبين يا مؤمن يا ممكن يا مزين يا معلن يا مقسم. سبحانك يا لا يا من هو في سلطانه قديم يا من هو في جلاله عظيم يا من هو على عباده رحيم يا من هو بكل شيء عليم يا من هو بمن عطاؤه عليم يا من هو بمن رجاؤه كريم يا من هو في صنعه أكيد يا من هو في حكمته لطيف يا من هو في لطفه قديم. سبحانك همه بگن زیبا میشه سلطان إلا سلطان يا من وسعت كل شيء رحمته يا من سبقت رحمته قدما يا من أحاط بكل شيء علما يا من ليس أحد مثله. سبحان يا كاشف القلب يا غافر الذنب يا قابل التوب يا خالق الخلق يا صادق البال يا موفي العهد يا عالم السر يا فالق العهد يا رازق الأنام. سبحانك يا الله لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك باسمك يا علي يا وفي يا غني يا ملي يا حفي يا رضي يا زكي يا بدي يا قبي يا ولي. سبحان يا من أزهر الجميل يا من ستر القبيل يا من لم يؤخذ بالجريرة يا من لم يأتك السن يا عظيم الأهل يا حسن السجاب يا واسع المغفرة يا باسط اليدين بالرحمة يا صاحب كل نجوى يا ملتقى كل شكوى. سبحانك يا لا إله
الفتى السابقة يا زرة فتى الواسعة يا زلمنة السابقة يا زلكمة البالغة يا زلقدرة الكاملة يا زلحجة القاطعة يا زلكرامة الظائرة يا زلعزة الدائمة يا زلقوة المتينة يا زلعظمة المنيعة السماوات يا جائل الظلمات يا رائم العبرات يا مقيل الأثرات يا ساتر الأوراد يا مهيئ الأموات يا منزل الآيات يا مزعف الأسنات يا مائي السيئات يا شديد النقمات سبحانك يا بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أسألك باسمك يا مسمر يا مقدر يا مدبر يا متعال يا منفر يا ميسر يا مبشر يا منذر يا مقدم يا مؤخر سبحانك يا يا رب الشهر الحرام يا رب البلد الحرام يا رب الركن والمقام يا رب المشعر الحرام يا رب المسجد الحرام يا رب الهل والحرام يا رب النور والظلام يا رب السيئة والسلام يا رب قدرة في الأنام سبحانك آفرين آفرين همه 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 الغوص الغوص النار يا أحكم الحاكمين يا أعدل العادلين يا أصدق الصادقين يا أطهر الطاهرين يا أحسن الخالقين يا أسرع العاصبين يا أسمع السامعين يا أبصر الناظرين يا أشفى الشافعين يا أكرم الأكرمين صدای جمعیت نیست به خدا شب شهادت امیر المؤمنین یا عماد من لا عماد له یا سند من لا سند له یا زخر من لا زخر له یا حرز من لا حرز له يا غياث من لا غياث له يا فخر من لا فخر له يا عز من لا عز له يا معين من لا معين له يا أنيس من لا أنيس له يا أمان من لا أمان له سبحانك يا الله إله إلا أنت الغوث الغوث الإسلام النار
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك باسمك يا عاصم يا قائم، بخود يا عاصم يا قائم يا دائم يا سالم يا حاكم يا عالم يا قاسم يا قابض يا باسم. سبحان من استهزم يا نائم من استرحم يا غافر من استغفر يا ناصر من استنصر يا حافظ من استحفظ يا مكرم من استكرم يا مرشد من استرشد يا صريخ من استصرخ يا معين من استعان يا مغيث من استغاث. سبحانك يا لا اله الا انت الغوث الغوث الاسقى من النار يا رب. يا عزيز لا يضاع يا لطيف لا يرى يا قيوم لا ينام يا دائم لا يفوت يا حي لا يموت يا ملك لا يذوب يا باغي لا يفنى يا عالم لا يجهل يا صمد لا يطعم يا غبي لا يضعف. سبحانك يا لا اله الا انت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اني اسالك باسمك يا أحد يا غائب يا شاهد يا حامد يا يا باعث يا بارز يا زار يا نافع. سبحانك يا أعظم من كل عظيم يا أكرم من كل كريم يا أرحم من كل رحيم يا أعلم من كل عليم يا أحكم من كل حكيم يا أقدم من كل قديم يا أكبر من كل كبير يا ألطف من كل لطيف يا أجل من كل جليل يا أعز من كل عزيز. سبحانك يا جانب يا كريم السب يا عظيم المن يا كثير الخن يا قديم الفن يا دائم اللطف يا لطيف السن يا منفس الكر يا كاشف الزر يا مالك المر يا قاضي الحق. سبحانك يا لا اله الا انت همه همه الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من هو في
النبي يا من هو في قوة علي يا من هو في علو قريب يا من هو في قرب لطيف يا من هو في لطف شريف يا من هو في شرف عزيز يا من هو في إذ عظيم يا من هو في عظمته مجيد يا من هو في مجده حميد سبحانك يا بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أسألك باسمك يا كافي يا شافي يا ضافي يا معافي يا هادي يا دائي يا قاضي يا راضي يا كل شيء خاضع له يا من كل شيء خاشع له يا من كل شيء كائن له يا من كل شيء موجود به يا من كل شيء منيب إليه يا من كل شيء خائف منه يا من كل شيء قائم به يا من كل شيء سائر إليه يا من كل شيء يسبح بحمده يا من كل شيء خالق إلا وجهه سبحانه يا من لا مفر إلا إليه يا من لا مفزع إلا إليه يا من لا مقصد إلا إليه يا من لا منجا منه إلا إليه يا من لا يرغب إلا إليه يا من لا حول ولا قوة إلا به يا من لا يستعان إلا به يا من لا يتوكل إلا عليه يا من لا يرجى إلا هو يا من لا يعبد إلا هو سبحانه يا خير المرغوبين يا خير المرغوبين يا خير المطلوبين يا خير المسؤولين يا خير المقصودين يا خير المذكورين يا خير المشكورين يا خير المحبوبين يا خير المدعوين يا خير المستأنسين سبحانك يا الله بهبه زن و مرد بگه امشب شب قدر امشب بسم الله الرحمن الرحیم اللهم إني أسألك بس امشب خوننده بشو تو هم با من زمزمه کنی فرازو یا غافر و یا ساتر یا قادر و یا
باریکلا یا فاتر و یا یا جابر و یا ناظر و یا ناصر سبحانك یا جانا يا من خلق فسوى يا من قدر فهدى يا من يكشف البلوى يا من يسمع النجوى يا من ينقذ الغرقى يا من يرجي الألقى يا من يشفي المرضى يا من أزكى وأبكى يا من أموت وأحيا يا من خلق الزوجين الذكر والأنثى سبحانك يا من في البر والبحر سبيل يا من في الآفاق آيات يا من في الآيات برهان يا من في الممات قدرة يا من في القبور عبرة يا من في القيامة ملك يا من في العصاب هيبة يا من في الميزان قضاء يا من في الجنة ثواب يا من في النار إغاظ سبحانك يا من إليه يهرب الخائفون يا من إليه يغضب المذنبون يا من إليه يقصد المنيبون يا من إليه يرغب الظاهدون يا من إليه يلجؤون زينون يا من به يستأنس المريدون يا من به يفتخر المحبون يا من في أفه يتمع الخاطرون يا من إليه يسكن المقنون يا من عليه يتمكنون متمكنون سبحانك يا الله يا الله القدوس القدوس بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أسألك باسمك يا حبيب يا طبيب يا قريب يا رقيب يا حسيب يا مهيب يا مثيب يا مجيب يا خبير يا بصير سبحانك يا أقرب من كل قريب يا أحب من كل حبيب يا أبصر من كل بصير يا أخبر من كل خبير يا أشرف من كل شريف يا أرفع من كل رفيع يا أغوى من كل قبيل يا أغنى من كل غني يا أجود من كل جمال يا أرفع من كل رؤوف سبحانك يا الله
يا غالبا غير مغلوب يا صانع غير مسنون يا خالق غير مخلوق يا مالك غير مملوك يا قاهر غير مغلوب يا رافع غير مرفوع يا حافظ غير محفوظ يا ناصر غير منصور يا شاهد غير قائم يا قريبا غير بعيد صباح داغتو نبینم امشب باید همه بخشیده بشن يا نور النور يا منور النور يا خالق النور يا مدبر النور يا مقدر النور يا نور كل نور يا نورا قبل كل نور يا نورا بعد كل نور يا نورا فوق كل نور يا نورا ليس كمثله نور سبحانك يا لا إله إلا القوس القوس الإسلام الأنهار يا من أتى الشريف يا من فعل لطيف يا من لطف مقيم يا من إحسان قديم يا من قول حق يا من وعد حسن يا من عفو فاز يا من عذاب حق يا من ذكر يا من فضله أمير سبحان يا لا إله إلا الله القوس القوس الإسلام النار يا بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أسألك باسمك يا مسهل يا مفسر يا مبدل يا مذلل يا منزل يا منور يا منزل يا منور يا مبذل يا مجزل يا ممهل يا مجمل سبحانك يا لا يا من يرى ولا يرى يا من يخلق ولا يخلق يا من يهدي ولا يهدى يا من يهدي ولا يهدى يا من يسأل ولا يسأل يا من يطعم ولا يطعم يا من يجير ولا يجار عليه يا من يغني ولا يغضى علي يا من يحكم ولا يحكم علي يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد يا نعم الأسير يا نعم السبيل يا نعم الرقيب يا نعم القريب يا نعم المجيب يا نعم الخبير يا نعم الحبيب يا نعم الكفيل يا نعم الوكيل يا نعم المولى يا نعم النسيم سبحانك يا الله
بهترم میتونی بگی یا يا سرور العارفين يا من المحبين يا أنيس المريدين يا حبيب التوابين يا رازق المقلين يا رجاء المذنبين يا قرة عين العابدين يا منفسا عن المكروبين يا مفرجا عن المغمومين يا إله الأولين والآخرين سبحانك يا الله بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أسألك باسمك يا ربنا يا إلهنا يا سيدنا يا مولانا يا ناصرنا يا حافظنا يا دليلنا يا معيننا يا حبيبنا يا طبيبنا سبحان لا إله إلا الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا رب النبيين بالأبرار يا رب الصديقين بالأخيار يا رب الجنة والنار يا رب الصغار والكبار يا رب العقوب والثمار يا رب الأنهار والأشجار يا رب السحاري والغفار يا رب البراري والبحار يا رب الليل والنهار يا رب العلان والأسرار سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوص الغوص هاري كلمني هم إرادت يا من نبذ في كل شيء أمره يا من لقى بكل شيء علمه يا من بلغت إلى كل شيء قدرته يا من لا توصل عباده نعمه يا من لا تبلغ الخلائق شكره يا من لا تدرك أفهامه جلاله يا من لا تنال الأوام كلها يا من العظمة والكبرياء رداه يا من لا ترد العباد قضاها يا من لا ملك إلا ملكه يا من لا عطاء إلا عطاء الصبر يا من له المثل الأعلى يا من له الصفات العليا يا من له الآخرة والأولى يا من له الجنة المأوى يا من له الآيات الكبرى يا من له الأسماء الحسنى يا من له الحكم والقضاء يا من له الأبواب الفضاء يا من له العرش والثرى يا من له السماوات العلى سبحانك يا الله به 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 همه بگن بخون با من
بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أسألك بالسلام يا عفو يا غفور يا سخور همه بخونن يا رؤوف يا عطوف يا مسئول يا ودود يا صبح سال دیگه شب 21 امشب زینبم کنار بستر بابا احیا گرفته یا من به سماع عظمت تو یا من فی لحظ آیات تو یا من فی کن شیر دلائل یا من فی البهار عجائب یا من فی الجبال خزائن یا من یبدع الخلق ثم یعید یا من الی یرجع الامر کل یا من اظهر فی کل شیء لطفا یا من احسن كل شيء خلقه يا من تصرف في الخلائق قدرته سبحانك يا الله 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 بستر علي امشب بگو يا حبيب من لا حبيب يا طبيب من لا طبيب له يا مجيب من لا مجيب له يا شفيق من لا شفيق له يا رفيق من لا رفيق له يا مغيث من لا مغيث له يا دليل من لا دليل له يا أنيس من لا أنيس له يا راهم من لا راهم له يا صاحب من لا صاحب له سبحانك يا لا جانب زينب چی میگه امشب يا كافي من استغفى يا هادي من استهدى يا كالئ من استكلى يا راعي من استرعى يا شافي من استشفى يا غازي من استغنى يا مغني من استغنى يا موفي من استغفى يا مقفي من استغفى يا ولي من استولى سبحانك دخترم گریه نکن یه روز تو هم تو همیشه نگو به سر تو میشگنه امشب کنار بستر بابا نشسته گریه میکنه همه میدونید دختر باباییه فقط داره نگاه به چهره بابا میکنه گریه میکنه امشب تو هم دست تو بیار بالا بسم الله الرحمن الرحیم اللهم انی اسالک باسمی یا خاطر یا ناطق يا خالق يا فاتق يا رازق يا سابق يا سامع سبحانك يا لا اله الا انت الغوث الغوث الشان الغالي يا من يقلب الليل
يا من جال الظلمات والأنوار، يا من خلق الذل والغرور، يا من سخر الشمس والقمر، يا من قدر الخير والشر، يا من خلق الموت والأيام، يا من له الخلق والهام، يا من لم يتخذ صائبة ولا بلدا، يا من ليس له شريك في الملك، يا من لم يكن له ولي من الذل. سبحان يا من يعلم مراد المريدين، يا من يعلم ضمير الصامتين، يا من يسمع أنين الباهنين، يا من يرى بكاء الخائفين، يا من يملك حاجة السائلين، يا من يقبل عذر السائبين، يا من لا يصلح أمل المفسدين، يا من لا يضيع أجر المحسنين، يا من لا يبعد عن ذنوب العارفين، يا أجبد الأجبدين. سبحان يا دائم البقاء، يا سامع الدعاء، يا واسع العطاء، يا غافر الخطاء، يا بديع السماء، يا حسن البلاء، يا جميل الثناء، يا قديم السناء، يا كثير الوفاء، يا شريف الجزاء. سبحان بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم إني أسألك باسمك يا ستار يا غفار يا قهار يا جبار يا سبار يا بار يا مختار يا فتار يا نفاق يا مرزا. سبحانك يا هر جا هستی بخون. یا من خلقنی و سبانی، یا من رزقنی و ربانی، یا من اتمنی و سقانی، یا من غربنی و ادنانی، یا من عصمنی و کفانی، يا من حفظني وكلاني، يا من عذني وأغناني، يا من وفقني وأداني، يا من آنسني وآواني، يا من أماتني وأحياني. سبحانك يا الله. دست تو بیار بالا بگو امشب من يقبل حقا بكلماته، يا من يقبل التوبة عن عباده، يا من يحول بين المرء وقلبه، يا من لا تنفع الشفاعة إلا بإذنه، يا من هو أعلم بمن ضل عن سبيله،
یا من لا معقم لحکمه، یا من لا راد لقضائه، یا من القاد كل شيء لأمره، یا من السماوات مطویات بیمینه، یا من یرسل الرياح بشرا بین یدی رحمته. يا من جعل الأرض مهادا، يا من جعل الجبال أوتادا، يا من جعل الشمس سراجا، يا من جعل القمر نورا، يا من جعل الليل لباسا، يا من جعل النهار معاشا، يا من جعل النوم سباتا، يا من جعل السماء بنا، يا من جعل الأشياء أزواجا، يا من جعل النار مرصادا. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك باسمك يا سميع يا شفيع يا رفيع يا ملي يا سريع يا بديع يا كبير يا قديم يا خبير يا مجيد. سبحانك يا يا أيا قبل كل أي، يا أيا بعد كل أي، يا حي الذي ليس كمثله أحد، يا حي الذي لا يشارك أحد، يا حي الذي لا يحتاج إلى أحد، يا حي الذي يميت كل أحد، يا حي الذي يرزق كل أحد، يا حي لم يرث الحياة منه، يا حي الذي يحيي الموتى، يا حي يا قيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم. يا من له ذكر لا ينسى، يا من له نور لا يضبع، يا من له نعم لا تؤال، يا من له ملك لا يذل، يا من له ثناء لا يحصى، يا من له جلال لا يكيف، يا من له كمال لا يدرك، يا من له قضاء لا يرد، يا من له صفات لا تبدل، يا من له نعوت لا تغير. سبحانك يا يا رب العالمين، يا مالك يوم الدين، يا غاية الطالبين، يا زهر اللاجين، يا مدرك الهاربين، يا من يحب الصابرين، يا من يحب
المتوابين يا من يحب المتطهرين يا من يحب المحسنين يا من هو أعلم بالمهتدين سبحانك يا نور الله بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أسألك باسمك يا شفيق يا رفيق يا حفيظ يا مهيب يا مغيث يا مغيث يا معز يا مذل يا مبدئ يا معين سبحانك يا لا إله إلا أنت يا من هو أحد بلا ذن يا من هو فرد بلا ذن يا من هو سمد بلا عين يا من هو بتر بلا كين يا من هو قادر بلا عين يا من هو رب بلا بذيل يا من هو عزيز بلا ذل يا من هو غني بلا فقر يا من هو ملك بلا عين يا من هو موصوف بلا شبيه سبحانك يا لا إله إلا يا من ذكر شرف للذاكرين يا من شكر فوز للشاكرين يا من حمد عز للحامدين يا من عطاءته نجاة للمطيعين يا من بابه مفتوح للسالمين يا من سبيله واضح للمنيبين يا من آياته برهان للناظرين يا من كتابه تذكرة للمتقين يا من رزقه عموم للطائعين والعاصين يا من رحمته قريب من المحسنين سبحانه يا من تبارك اسمه يا من تعالى جده يا من لا إله غيره يا من جل ثناؤه يا من تقدست أسماؤه يا من يدوم بقاؤه يا من العظمة بهاؤه يا من الكبرياء رداؤه يا من لا تعصى آلاؤه يا من لا تعد نعماؤه سبحانك يا لا إله إلا همه بگن بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أسألك باسمك يا معين يا أمين به به يا مبين يا متين يا مكين يا رشيد يا حميد يا مجيد يا شديد يا شهيد سبحانك يا لا إله إلا أنت
يا زل عرش المجيد يا زل قول السديد يا زل فعل الرشيد يا زل فعل الرشيد يا زل بدش الشديد يا زل بعد والبعيد يا من هو البلي الحميد يا من هو فعال لما يريد يا من هو قريب غير بعيد يا من هو على كل شيء شهيد يا من هو ليس بذلام للعبيد سبحانك يا من لا شريك له ولا بديل يا من لا شبيه له ولا نظير يا خالق الشمس والقمر المنير يا مغني الباس الفقير يا رازق السفل الصغير يا رائم الشيخ الكبير يا جابر العظم الكثير يا عصمة خائف المستجير يا من هو بعباده خبير بصير يا من هو على كل شيء قدير سبحانه يا زل جود والنعم يا زل فضل والكرم يا خالق اللوح والقلم يا بارئ الذر والقسم يا زل بأس والغم يا ملئم العرب والأجل يا كاشف الزر والألم يا عالم السر والمال يا رب البيت والهرم يا من خلق الأشياء من الأدم سبحانك يا لا يا من أكرم بجوده يا من جاد بلطفه يا من تعزز بقدرته يا من قدر بحكمته يا من حكم بتدبيره يا من دبر بعلمه يا من تجاوز بعلمه يا من دنا في علمه يا من ألا في دنبه سبحانك يا لا إله إلا الله الغوث الإسلام للنار يا رب يا من يخلق ما يشاء يا من يفعل ما يشاء يا من يهدي من يشاء يا من يذل من يشاء
يا من يعذب من يشاء يا من يغفر من يشاء يا من يعز من يشاء يا من يذل من يشاء يا من يسفر في الأرام ما يشاء يا من يختص برحمته من يشاء يا من لم يتخذ صاحبة ولا ولدا يا من جعل لكل شيء قدرا يا من لا يشرك في حكمه أحدا يا من جعل من الملائكة رسلا يا من جعل في السماء بروجا يا من جعل الأرض قرارا يا من خلق من الماء بشرا يا من جعل لكل شيء أمدا يا من أعطى بكل شيء علما يا من أحصى كل شيء عددا سبحانك يا الله. آره تموم میشه تا امشب بخشیده شدیم یا نه؟ یه بار دیگه بخون سبحانک یا لا همه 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 بسم الله الرحمن الرحیم اللهم إني أسألك باسمك يا أول يا آخر بخون يا أول يا ظاهر يا باطن يا بر يا عين يا فرد يا من يا سبد يا سرمد سبحانك يا خير معروف عرف يا أفضل معبود عبد يا أجل مشكور شكر يا أعز مذكور ذكر يا أعلى معمود أمر يا أقدم موجود طول يا أرفع موصوف وصف يا أكبر مقصود قصر يا أكرم مسؤول سؤل يا أشرف محبوب العلي سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث الإسلام النار يا حبيب الباكي يا سيد المتوكلي يا هادي المذلي يا بلي المؤمنين يا أنيس الذاكرين يا مبزع الملوفين يا ملجي الصادقين يا أقدر القادرين يا أعلم العالمين يا إله الخلق أجمعين سبحانك خدا. امشب شب 21 ماه رمضونه، این جمعیت امشب به امید بلند شدن اومدن اینجا. از زبون شما دارم میگم
آی مردم تو رو خدا قسمتون میدم هر جا از الان تا سحر دلت شکست خدا میدونه حاضرم پاهاتون رو ببوسم دستاتون رو ببوسم امشب از سویدای دلت اول دعا کن امام زمانمون بیاد دعا کنید آقامون زود بیاد مهدی فاطمه زود بیاد من میدونم یه روز امام زمانم بیاد من که میدانم بیاید آخران دلدار من اما فقط از یه چیز میترسم مردم فقط میترسم وقتی حجت ابن الحسن میاد این بدنم زیر خاک باشه آقا ما نبینه چقدر دلت هوای امام زمان کرده هر وقت گرفتار میشی آیم عزیز دلم خدا رحمت کنه مرحوم کافی میگم آیی مردم ما صاحب داریم صاحبمون امام زمانه هر وقت دلت گره کارت گره خور همه جوابت رو دادن دیگه هیچ کس محلت نزاش بیا برو یه جای خلوتی پیدا کن نه امشب یه جور دیگه میخوام بگم قبل از اینی که به کسی رو بزنی قبل از اینی به کسی چیزی بگی برو یه جای خلوت پیدا کن رو به قبله بیست بگو یا ابا صالح المهدی ادرکنی امشب دلت شکست اینجوری حرف بزن آی گرفتار آی مریض دار تو شیعه امام زمانی چقدر برای آقا دعا میکنی خدا امام زمان بیاد همه کارا درست میشه من که میدانم بیاید آخران دلدار من لیک میترسم نباشد اون زمان از من اثر حضرت آیت الله مکارم شیرازی فرمودن حتی وسط دعا تو اوج حال قشنگتون تو لحظه ای که قشنگ داری با خدا حرف میزنی دستتو بیار بالا برا فرج امام زمان دعا کن حالا میخوام زن و مرد هر جای این حرم مطهر هستی هر جا هستی و صدای منو میشنوی همه با هم یه چند مرتبه صدا تو آزاد کن همه با هم یبن الحسن یبن الحسن آی جانم همه یبن الحسن حالا من یه دعا میکنم تو آمین بگو تو رو قرآن همه ی عباست رو توی آمین جمع کن همه با هم خدا میدونه اگه همه دعا کنن مردم بنی اسرائیل دعا کردن از شب دلشون دعا کردن خدا فرج موسی بن عمران و 170 سال جلو انداخت من و شما دعا کنیم خدا مهدی فاطمه رو میرسونه آی گناهکارا آی عاشقان امام زمان کیا دلشون میخواد آقا رو ببینن من یه دعا میکنم زن و مرد کوچیک و بزرگ شب قدر دعا به اجابت میرسه دستتو بلند کن تو رو قرآن دستتو بالا بیار امام صادق فرمودن هر وقت میخوای دعا کنی دست رو از سر بگذران دستت رو میار بالا من یه دعا میکنم تو آمین بگو اللهم عجل ولی یک الفرح آمین آمین علی
يا من الملك فقدر يا من بتنا فخبر يا من عبد فشكر يا من عصي فغفر يا من لا تهوي الفكر يا من لا يدرك بصر يا من لا يخضع عليه اثر يا رازق البشر يا مقدر كل قدر سبحانك يا بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أسألك باسمك يا حافظ يا بارئ يا ضارئ يا بادئ يا فارج يا فاتح يا كاشف يا ضامن يا آمر يا نائي سبحانك يا لا يا من لا يعلم الغيب إلا هو يا من لا يصرف السوء إلا هو يا من لا يخلق الخلق إلا هو يا من لا يغفر الذنب إلا هو يا من لا يتم النعمة إلا هو يا من لا يقلب القلوب إلا هو يا من لا يدبر الأمر إلا هو يا من لا ينزل الغيث إلا هو يا من لا يبسط الرزق إلا هو يا من لا يحيي الموتى إلا هو سبحانك يا يا معين الضعفاء يا صاحب القربى يا ناصر الأولياء يا غائر الأعداء يا رافع السماء يا أنيس الأصفياء يا حبيب الأتقياء يا كنز الفقراء يا إله الأغنياء يا أكرم الكرماء سبحانك يا يا كافيا من كل شيء يا قائما على كل شيء يا من لا يشبه شيء يا من لا يزيد في ملكه شيء يا من لا يخفى عليه شيء يا من لا ينقص من خزائنه شيء يا من ليس كمثله شيء يا من لا يعذب عن علمه شيء يا من هو خبير بكل شيء يا من وسعت رحمته كل شيء سبحانك بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أسألك يا مكرم يا مطعم يا منعم يا معطي يا مغني يا مغني يا مفني يا محيي يا مرضي يا
يا أول كل شيء وآخره، يا إله كل شيء ومليكه، يا رب كل شيء وصانعه، يا بارئ كل شيء وخالقه، يا قابض كل شيء وباسطه، يا مبدع كل شيء ومعيده، يا منشئ كل شيء ومقدره، يا مكون كل شيء ومؤوله، يا مهيئ كل شيء ومميته، يا خالق كل شيء ومارثه. سبحانك يا خير الذاكرين، يا خير الذاكرين ومذكور، يا خير الشاكرين ومشكور، يا خير حامد ومهمود، يا خير شاهد ومشهود، يا خير داع ومدعو، يا خير مجيب ومجاب، يا خير مونس وأنيس، يا خير صائب وجليس، يا خير مقصود ومتلوب، يا خير حبيب ومحبوب. سبحانك يا يا من هو لمن دعاه مجيب، يا من هو لمن أتاه ولي، يا من هو إلى من أبه قريب، يا من هو بمن استعبده رقيب، يا من هو بمن رجاه كريم، يا من هو بمن عصاه أليم، يا من هو في عظمته رئيم، يا من هو في حكمته عظيم، يا من هو في إحسانه قديم، يا من هو بمن أراده أليم. سبحان بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك باسمك، يا مسبب يا مرقب، يا مقلب يا مؤقت، يا مرتب يا مخوف، يا محذر يا مذكر، يا مسخر يا مقيم. سبحانك يا يا من المصابر، يا من الود الصادق، يا من لطف الظاهر، يا من أمر القالب، يا من كتاب محكم، يا من قضاء كائن، يا من قرآن مجيد، يا من ملك قديم، يا من فضل أمين، يا من عرش عظيم. سبحانك يا جانم جانم يا من لا يشغله سمع الأنساب، يا من لا يمنعه فعل الألف، يا من لا يلغيه قول الألغاب،
يا من لا يغلطه سؤال الأرسال، يا من لا يعجبه شيء عن شيء، يا من لا يبرمه إلا الملئي، يا من بقاية مراد المريدي، يا من هو منتهى إمام العارفين، يا من هو منتهى طلب الطالبين، يا من لا يخفى عليه ذرة في العالمين. سبحانك يا حليما لا يعجل، يا جبادا لا يبخل، يا صادقا لا يخلل، يا وهابا لا يمل، يا قاهرا لا يظلم، يا عظيما لا يحسب، يا عدلا لا يهيب، يا غنيا لا يفتقر، يا كبيرا لا يصغر، يا حافظا لا يغفر. سبحان یه بار دیگه بخون سبحانک یا لا، دستتو بیار بالا، ای سپهره کج مدار.